اسمع، قول لي يرحم بابك، وزيرة تكتب بالتاء المربوطه ولا المفتوحة؟ هادي ما عرفتهاش يا ودي، دير برك يا ودي، ديرها في الوسط. ديرها في الوسط، هيا c'est bon، عندك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نهضروا على les journalistes في الجزائر. كيما على بالكم عندنا des catégories تاع les journalistes. La catégorie الاولى اللي حنهضروا عليها اللي هي journaliste opportuniste خبزيست مصلحجيست. وهاد ال journaliste généralement لقاوه في امات ال vote، و tellement يتبع غير المصلحة تاعو يا ولي يجي يقلع عليه. les vides les vides les vides، قتلنا les vides في الحومه هادي. واش تحب يا حبيبي؟ انا حاب نولي رئيس بلديه، يا جاني نخمم déjà، انا حاب نلعب direct direct. لا تولي رئيس. نولي رئيس بلديه، انا عندي حمله انتخابية. Déjà جا صاحبي بوزيني في الحملة الانتخابية والصحفي شباب روا بركة صاحبي لعنا ياك صحيته. ايه لا سلامه الصحافي تاع الحومه تاعنا، الله يبارك. هيا خير ان شاء الله، هيا. اسمع، حبيت نسحقيت في حاجة. نعم. سمعتني حمله انتخابية داروها جديدة. معلوم، حنا خدامين حنا هاد الايامات. جيت لهم باش تخدم معايا، باش تخدم بوسي لي الحملة تاعي. نقول لك رشحت روحي رئيس بلديه. مقرر رئيس بلديه، هيا خلينا، هيا خلينا يرحم بابك، هيا. وين نخليك؟ جيت تخدم معايا، خليك. بوسي رئيس بلديه، وقتاش قريت يرحم بابك؟ انا بوا قرايه، خلينا. بوسيني بوسيني، نقول لك حاجة، انا عليا حاجة نضمن لك poste شباب كي نربح. واش ندير poste تاعك يرحم بابك؟ في الدار عندي poste CD و poste cassette و même DVD. لا لا لا، واشنو؟ ماشي poste نصدق. واشنو المال واشنو؟ Poste كما تقولوا انتم في الصحافة المرئية والصحافة المكتوبة. واشنو؟ منصب شغل. منصب شغل، وشنو منصب عالي؟ عالي ونلعبوا. مادام هكذايا، مادام الحالة راهي هكذا، والله غيرك الرجل الشهم والرجل الجميل، ونزيد لها بالمسؤوليات وراك في الصفحة الاولى. زيدني بوسي بوسي ونريقل حبيبي. C'est bon، والله غراك مريكل. Mais كيما على بالكم جميع واحد يتبع غير المصلحة تاعو تخلص عليه هكذا. اسمع، هذاك رئيس بلديه والله غير ونساني، قال لي نمد لك poste وما كان والو، تخبى يا ربي. كانت باينة كيما وشنو، والله غير اليوم نستناه هنايا حتى يجي. اوه قال لك صبرينا، لا وجا سيد المال، سيد المال poste ديالي، poste ديالي سيد المال، ال poste ديالي سيد المير. الو الو، وراه ال poste ديالي يا سيد المير، وراه ال poste ديالي. فكرني كان فكرني. يا قلت لي في الحملة الانتخابية نمد لك poste ومنصب عالي. poste سيدي لا كاسيت. وانا دعمتك يا poste، ماشي poste cassette لا سيدي، poste منصب. كسف وسي. يعطينا ال poste تاعي، على ال poste تاعي، انا على ال poste تاعي. نريحوا مع les journalistes تاع الانتخابات ونهضروا على واحد journaliste يمكن ما عنده حتى مصلحة في هذه الانتخابات. راكم عرفتوا هذا ال journaliste اللي هو journaliste الشيات. وهاد les journalistes يخدموا بعقلية نجيب جماعة تاع مترشحين ما عندهم حتى علاقة بالسياسة، هذا كاع باش يبان غير واحد. واش خويا؟ صحيح. واش راك؟ لاباس؟ راك مليح؟ لاباس. عباك بناني نشوفك رئيس جمهورية يا والله غير تقول رئيس جمهورية انت يا. صحيح. صح، لو نجيب لك الشاشة تهضر معاها. Oui. قول لهم راني حاب نولي رئيس جمهورية. راني حاب نولي. امين، جيب الكاميرا جيب. صحيح. هيا هضر معاها. حاب نولي رئيس جمهورية ماذا بيا، ça fait plaisir. زهي لهم البلاد لما تزهي لهم. Pour moi l'Algérie c'est ça l'Algérie. Oui c'est ça. يعطيك الصحة. كيما شفتوا هذا هو حال المترشحين تاع هذا العام، à part واحد. تكذب. نجيو ل catégorie واحدة اخرى تاع les journalistes اللي هي les journalistes اللي ما يمدوه حتى قيمة كاش مخترع ولا كاش عالم دار كاش عفسه، mais يكسروا لنا راسنا كل دقيقة 24 ساعة على 24 ساعة، لو كان يلقاو كاش واحد هكذايا. هبلتوني ما كان انتم تعيطوا. السلام عليكم. ما تقوليش انت هو موسى تاع الفيسبوك. الله يبارك، راك داير حاله يا خويا. هيا احكي لي على الموهبة تاعك. الموهبة ديالي ما عطيت لي من عند ربي سبحانه، وحياتي كاع وانا نشطح شطح ورديح. شحال شطحت من عرس؟ شحال شطحت من واحد 100 عرس. الله، وينك حاب توصل بهذه الموهبة هذه؟ الموهبة ديالي نولي خلاص عالمين. صحافة صحافة. وين جاي وين جاي وين جاي وين جاي؟ انا انسان نتقن 49 لغة. اللغة رقم 50 كيما شفتوا حنايا les journalistes هادو هما المواهب اللي يسحقوهم، ماشي اللي يحبوا اللغات. على دير البلاصة. اتكل على الله واشتغل رقاصه يلا. بلا ما ننساو جماعة من الملهى الى الشاشة. العادة اليوم خصصناه على اغنية الراي، ولهذا استضفنا معنا اليوم مغني الراي شاب الياس. مرحبا بك خونا الياس. الله يسلمك خويا، كراكم معايا لاباس؟ لاباس الحمد لله. خونا الياس، عرفنا بالضيف اللي جبتو معاك اليوم. معايا خويا وحبيبي ودراعي اليمن هشام الفوسي يا خويا، هشام الفوسي. الله يبارك، مرحبا بك خويا هشام الفوسي. الله يسلمك. صح. شاب الياس، هاي الكاميرا، تفضل مع جمهورك وقول لهم كيفاش بدا المشوار تاعك. يا خويا واش حبيت نقول لك؟ عندي هذا الترموس هذا جبته من طليان يا خويا، شريته بثمن رمزي، ولكن هذا عزيز عليا بزاف بزاف. عندي هاد الترموس يا خويا، خدمت une soirée والله غير ما دوري، خدمت يعني حولتها لهم تماك. زيد زيد زيد. عندي هاد ال cadre، هاد ال cadre، هاد ال cadre والله غير بزاف عزيز عليا. انا خدمت في اسبانيا، هيا مدوهولي. هاي زيد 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 الله يبارك فيك ولا يخليني. واو الكروسه، ها الايفوك، ها الايفوك، ها الايفوك. الله يبارك. خويا واه. وتخدم في les festivals؟ واه واه déjà hier soir matin راني خدمت festival، هولتها لهم يا خويا، هولتها لهم يا. الصباح والعشيه؟ يا خويا كي تقدر تقول hier soir matin كيف كيف. الله يبارك، ربي يزيدك ربي. يا خويا معليش نهضر مع الجمهور تاعي. تفضل تفضل. يا خويا واش حبيت نقول لكم، نبغيكم نبغيكم ونبغيكم. والله العظيم يدوخني هذا الانسان هذا. catégorie واحدة اخرى اللي هي les journalistes اللي tellement ما عندهمش كاع الخدمة، يبداو يتيريو برك وحتى يديروا فتنة كبيرة. صاحبي دوك بعث واحد فيديو. partagez يا حبيبي partagez، راني هنايا راني في الفيسبوك. حيناك وجا رئيس التحرير غير ما جابوك. والله الخدمة ديالكم نتوما شنو دايرين؟ ها غير اللعب غير اللعب مع الابراج، مع الابراج، مع الابراج. على بالكم بالقناة تاعنا والجريده راهم الشهور بلا اشهار كاع حتى pub. نقول لك حاجة والله غير عنده الحق، سبحان الله même les pastilles ما ولاش يديروا pub في الجريدة تاعنا. يا انا مدك 24 ساعة جيب لي خبر واش كاين حطوه في الجريدة. مول دربوك يا خوتي شري خبزه ديرها خبر عاجل. دبر راسكم دبروا راسكم. لا ما كاش مشكل، ما كاش مشكل سيدي رئيس التحرير. غدوه يولي ربي ان شاء الله. اسمع نقول لك حاجة، علينا على الفتنة على بالك لازم نديروا فتنة. هم كاين جماعة حتى نديرهم يتضاربوا، كاش ما كاين ادخل البلاد وخلاص. هذه هي هاي صارت عبالك خلاص. تلفت تلفت تلفت. catégorie واحدة اخرى اللي هي les journalistes اللي جاب لي ربي انايا ما راناش عايشين في بلاد وحده معاهم. هاد les journalistes يسموهم les journalistes tout va bien. اليوم رانا في احسن البلديات في العاصمة، سبحان الله même السما راهي زرقاء. انا جاب لي ربي يديروها من احسن البلديات في العالم كاع. تبعني شوفوا اراء المواطنين. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راكم les jeunes؟ لاباس؟ عطوا لي رايكم في ال maire تاعكم. ال maire تاعنا ولا غير راهو قايم بها كاع، راهي ماشية حتى الكازوز حيطلقوا في العين. الكمام الكازوز في العين يا الله يبارك. سمحوا لنا واش كاين خير ان شاء الله. كان هضر جوزونا في القناة تاعكم. جوزوك جوك ça dépend واش تهضر. صح هاد زوج سياسيين تاع ال maire. شوف هذا واش الحقيقة، هذا واش ما خليتو واش كاين. شوف شنو ما عندي لا راسها. عاونوني باش نتزوج. شوف مشاريع، شوف مشاريع ماشي مكملة. ما تفيلميش ما تفيلميش. شوف يمدوا غير الاوهام. جوزونا يا وكاش نهار نجوزوكم. la catégorie الاخرى اللي حنهضروا عليها اللي هي journaliste يهضر الحق. اي بركة ما تقل علينا تقعد بيا journaliste يهضر الحق، هذه من المحال هذه. déjà واش من شان يخدم هذا ال journaliste هذا؟ وين يخدم معاه، وين يخدم معاه؟ يخدم في ال chômage TV. واش بيك يا خويا؟ bon الحباب لحقنا la fin تاع la vidéo. ربي يسقم حوال les journalistes تاعنا وشنو اللي يخدموا من نيتهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.